شهر رمضان، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. شهر رمضان، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. انظر وتأمل ماذا يقول القرآن عن القرآن. إن هذا القرآن، إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. انظر وتأمل ماذا يقول القرآن عن القرآن. وننزل من القرآن ما هو شفاء. اسمع، قال شفاء ولم يقل علاج. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. اسمع ماذا يقول القرآن عن القرآن. يا أيها الناس، أتعلمون أحبابي في الله هذا النداء ممن؟ من الله، ينادي جميع الناس. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الله أكبر.